السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصحة توجه 8 نصائح لحماية المرأة الحامل من فيروس كورونا. خليكم معانا نشوف الخبر. اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. نشرت وزارة الصحة والسكان عبر الصفحة الرسمية على فيسبوك انفوجراف يشمل 8 نصائح لحماية المرأة الحامل من فيروس كورونا المستجد، وجاءت النصائح كالتالي: لا تخرجي من المنزل إلا في الضرورة القصوى أو للمتابعة مع الطبيب فقط، وذلك لمنع الاختلاط أو انتقال العدوى إليك. اهتمي بغسل اليدين باستمرارية لمدة 20 ثانية بالماء والصابون وتجفيفها جيدا. قوي جهازك المناعي من خلال الاهتمام بتناول الخضروات والفاكهة الغنية بالفيتامينات وخاصة فيتامين سي. تجنبي لمس الأسطح في الأماكن العامة. اسألي طبيبك على الفيتامينات والمكملات الغذائية الطبية أثناء فترة الحمل، وذلك لتعزيز صحة الجنين وحمايته من الأمراض والعدوى. تجنبي الاختلاط المباشر للمصابين بأعراض الإنفلونزا. تجنبي لمس الوجه والعين والأنف دون غسل اليدين جيدا. يجب عليك الإكثار من شرب المياه والسوائل الطبيعية. شفاكم الله وعافاكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.